الجيش الانكشاري، القوة الضاربة في الجيش العثماني. بنيت عقيدة الانكشارية على حب الشهادة وهم لا يهابون الموت. أرعبت قوة الانكشارية أوروبا لقرون طويلة، وتوسعت على أيديهم حدود الدولة العثمانية، فاجتاحوا أوروبا غربا وكانوا السيف القاسم الذي أسقط القسطنطينية في زمن السلطان العظيم محمد الفاتح. وقيل أنه لولا قوة الانكشارية لظلت اسطنبول حتى اليوم معقلا للكنيسة المسيحية الشرقية. ووصل الرعب الذي أوقعته قوة الانكشارية في قلوب الأعداء أنه حسب بعض المؤرخين طلب ملك هولندا المساعدة من الدولة العثمانية لردع الهجوم الإسباني على المملكة الهولندية، فأرسل السلطان العثماني 400 لباس للانكشارية، فارتداه الجنود الهولنديون، ولما رآهم الجنود الإسبان هربوا من شدة الخوف ولم يقاتلوهم، وظن الإسبان أن العثمانيين يحاربون بجانب الهولنديين. أيضا كان لهم الدور الأكبر في كسر شوكة الدولة الصفوية والتي كانت تهدد حدود الدولة العثمانية. قمع الانكشارية أي تمرد في الدولة العثمانية في الأراضي الجديدة التي تنضم إلى الدولة. عرف الانكشارية بكفاءتهم القتالية ووفرتهم العددية وضراوتهم في الحرب والقتال. كانوا أداة رهيبة في يد الدولة العثمانية في حروبها التي خاضتها في أوروبا وآسيا وإفريقيا. وكان لنشأتهم العسكرية الخالصة وتربيتهم الجهادية على حب الشهادة واسترخاص الحياة أثر في اندفاعهم الشجاع في الحروب واستماتتهم في النزال وتقدمهم في الصفوف في طليعة الجيش. كان الانكشارية يأخذون مكانهم في القلب، ويقف السلطان بأركان جيشه خلفهم. وقد استطاعت الدولة العثمانية بفضل هذه الفرقة الشجاعة أن تمتد رقعتها وتتسع حدودها بسرعة، ففتحت بلادا في أوروبا كانت حتى ذلك الوقت خارج حوزة الإسلام. وقد أشاد المؤرخون الغربيون بهذه الفرقة باعتبارها من أهم القوات الرئيسية التي اعتمدت عليها الدولة في فتوحاتها. فيقول بروكلمان المستشرق الألماني إن الانكشارية كانوا قوام الجيش العثماني وعماده. ويضيف المؤرخ الإنجليزي جرانت بأن المشاة الانكشارية كانوا أكثر أهمية من سلاح الفرسان، بل كان مصير ومستقبل الدولة العثمانية يعتمد إلى حد كبير على الانكشارية. فمن هم الانكشارية؟ وماذا تعني كلمة انكشارية في اللغة التركية؟ ومتى تأسست هذه القوة المرعبة للأعداء؟ وما هي الحاجة التي دفعت العثمانيون لإنشاء الجيش الانكشاري؟ وما هي تقسيمات هذا الجيش؟ وما هي إنجازات الانكشارية في الدولة العثمانية؟ وكيف تحولت هذه القوة الضاربة للعثمانيين لضرب العثمانيين أنفسهم وتخريب العاصمة؟ ولماذا أمر السلطان العثماني محمود الثاني بإحراق الانكشاريين أحياء في ثكناتهم في اسطنبول؟ ولماذا أمر بحل الجيش الانكشاري؟ وهل هذا ما يستحقه الجيش الذي فتح القسطنطينية؟ منذ نشأة الدولة العثمانية اعتمد القادة العثمانيين في إعداد جيوشهم على الفلاحين وأبناء القبائل في الأراضي الجديدة التي تنضم إلى الدولة، وذلك كجيش مؤقت يجتمع وقت الحرب فقط. ومع التوسع السريع للدولة وزيادة الحروب التي تخوضها الدولة العثمانية، خاصة أن جيوش الدول المعادية كانت أشد ضراوة، ويفتقد الجيش العثماني للمشاة ذوي التدريب والانضباط العالي. لذا فكر القادة في إنشاء جيش جديد منظم ومدرب ومهيأ فقط للحياة العسكرية ودك حصون الأعداء. هنا ظهرت فكرة الانكشارية. تكون هذا الجيش من أبناء المسيحيين الروم في الأراضي التي سيطر عليها العثمانيون، وعرف هذا النوع من التجنيد تاريخيا بضريبة الغلمان أو الدفشرية، والتي يقصد بها أن كل عائلة مسيحية لديها 5 أبناء يجب أن تهب طفلا منهم للخدمة في الجيش العثماني. لاحقا تم ضم اللقطاء ويتامى الحروب والعبيد القادمين من روسيا وأوروبا، ووصل تعداد هذا الجيش في بدايته ما بين 8000 و 12000 مقاتل انكشاري. تعني كلمة انكشاري في اللغة التركية يينيتشيري،
أي الجيش الجديد أو الجنود الجدد، ويسمون أيضا عبيد الباب أو عبيد باب السلطان. أيضا يسمون بأبناء الحج بكتاش. نشأت فرقة الانكشارية زمن السلطان أورخان ابن السلطان عثمان الأول في العام 1330 ميلادية. تولى السلطان أورخان بنفسه تربيتهم والعناية بهم. تم تربية الانكشارية على الحياة العسكرية الصرفة والقتال، ولم يعرفوا شيئا أو يتعلموا أي مهارة في الحياة سوى ذلك. كانت للنشأة الدينية للجنود الانكشارية والتقاليد التركية الدور الأكبر في بسالتهم وروح الفداء التي كانوا يتمتعون بها في القتال. منع الانكشارية من الزواج وحتى العمل خارج مؤسسات الجيش. أما في أوقات السلم فكانوا يعيشون في ثكنات عسكرية مغلقة، مما جعل ولاءهم الوحيد للدين والدولة والسلطان. لم تكن هذه الفرقة مدمجة داخل الجيش العثماني التقليدي، فكان لهذه الفرقة كيان مستقل في الجيش. وأثناء الحروب كانت قوات الانكشارية تكون في مقدمة الجيش ويقودها السلطان بنفسه. درب الانكشارية على حب الشهادة، فكانوا لا يهابون الموت، وهذا ما جعل الرعب يدب في أوروبا لقرون طويلة. أما في عهد السلطان مراد الثاني أصبح الجيش الانكشاري فرقة دائمة في الجيش. وعن التقسيمات الداخلية لهذا الجيش، فعلى رأس هذا الجيش قائد يلقب بأغا الانكشارية ومقره الدائم في العاصمة العثمانية. كان أغا الانكشارية أيضا عضوا أساسيا في مجلس الدولة. وتنقسم فرق الانكشارية إلى 3 فرق. الأولى منها مكلفة بحراسة السلطان، والثانية مكلفة بحراسة مؤسسات الدولة وأيضا شغل الوظائف المدنية فيها، والفرقة الثالثة تتقدم الجيوش العثمانية في الحروب. وكانت هذه أكبر فرقة في الجيش الانكشاري. قسمت الفرق الانكشارية لتشكيلات أصغر عرفت باسم أورطة، ويلقب قائد الأورطة بالشربجي. وصلت أعداد جنود الجيش الانكشاري في العام 1700 إلى 68 ألف جندي. كان الزي الانكشاري مميزا عن أزياء باقي الجنود في الجيش العثماني. مالت تصميمات أزياء الانكشارية إلى الطابع الفارسي. كان الجندي الانكشاري يرتدي 3 عباءات فوق بعضهم، ويتم ربطهم بحزام في الوسط، ولون هذا الحزام هو ما يحدد رتبة صاحب هذا الزي في الجيش الانكشاري كضابط أو جندي. كانوا يرتدون الأحذية ذات الرقبة العالية وغطاء الرأس المميز. وكل أورطة في الجيش الانكشاري تتميز بشعار خاص على أعلامها، وحتى يتم وشم الشعار على أجسادهم أحيانا. بدأ تسليح وتدريب الانكشارية بداية بالأقواس والسهام والسيف، ومع التطور ودخول البارود كعنصر أساسي في التسليح تم تدريب الانكشارية على البنادق الحديثة. تميز الجندي الانكشاري على مستوى العالم في ذلك الوقت في استخدام الأسلحة النارية، فكان الانكشاري يمثل أكبر كابوس يمكن لأي جندي أن يواجهه في ميدان الحرب. تميز الانكشارية أيضا بالسيف المعقوف والعديد من الأسلحة الأخرى كالبلطة والمضرب. كان لهم الدور الأبرز في انتصار السلطان سليمان القانوني في معركة مهاج أو مهاكس الخالدة، والتي جرت أحداثها في 29 من أغسطس في العام 1526، وذلك بالقرب من منطقة مهاج بالمجر، والتي كانت بين القوات المجرية بقيادة لويس الثاني والدولة العثمانية بقيادة السلطان سليمان القانوني. أدى الانتصار الساحق للعثمانيين في معركة مهاج خلال 2 ساعات فقط من القتال بفضل جيش الانكشارية إلى تقسيم المجر، ولم تتوحد إلا بعد عدة قرون من تلك المعركة. قسمت الأراضي التابعة للمجر ما بين العثمانيين وملكية هامبسبورغ وإمارة ترانسلفانيا. وأظهر الجيش الانكشاري بطولات منقطعة النظير في حصار والاستيلاء على جزيرة روديس، والتي كانت مقرا تنطلق منه الحملات للهجوم على السفن الإسلامية المتجهة إلى الحج أو حتى التجارة بغرض نهب السفن. كان هذا ما أغضب السلطان سليمان القانوني، فاستعان السلطان بالمهندسين من جيش الانكشارية، والذي أظهر براعتهم في تطوير الحصار على الجزيرة، والذي انتهى بالاستيلاء عليها. ولدور الانكشاريين البارز في المعارك كانت تمنح للانكشارية العديد من المنح والعطايا الخاصة،
فهم قوم وهبوا أنفسهم للقتال ولا يجدون حرفة غيرها. كانت هذه المنح تغنيهم عن الحاجة والعمل وتضمن لهم رغد العيش في حالتي التقاعد أو الإصابة. لكن كان قرار منع الزواج للانكشاريين له عواقب وخيمة، فهم ليس لديهم عوائل تذهب إليهم الأموال بعد وفاتهم. هنا بدأت أولى حركات الاستياء داخل أفراد جيش الانكشارية. تداركت السلطنة العثمانية الأمر فسمحت لهم بالزواج بعد التقاعد، ولاحقا سمح السلطان مراد الثالث لهم بالزواج متى شاءوا. وبمرور الوقت برزت سطوة الانكشارية على الجيش، بل وحتى على الدولة والسلطنة نفسها، فاستعان بهم السلاطين في الخلافات والنزاعات على الحكم، فلجأ إليهم السلطان مراد الأول لقتل إخوته وانفراده بالحكم. هنا أدرك الانكشاريون قوتهم في الدولة العثمانية، ثم بدأوا بفرض السلطان القادم حسب ما يمنحهم من المزايا والعطايا والمنح الخاصة، حتى وصلت سطوتهم لعزل السلاطين بل وقتلهم في أحيان أخرى. وهذا ما فعلوه مع السلطان عثمان الثاني، فاقتحم الانكشارية قصر السلطان وأسروه وجابوا به شوارع المدينة ليعتبر به من يفكر في التمرد عليهم، وذلك عندما قرر السلطان عثمان الثاني إجراء تعديلات وتحديثات على الجيش بأفرعه وفيالقه المختلفة، وهذا ما رفضه قادة الانكشارية، فرفضوا الاقتراب من صلاحياتهم والامتيازات المالية الخاصة التي يتمتعون بها. ازدادت أحوال الدولة سوءا واضطربت ماليتها، ونزع الانكشارية إلى التكتل والتدخل في شؤون الدولة. حاول السلطان إبراهيم أن يقمع الفتنة ويتخلص من زعماء الانكشارية بعد أن علا صوتهم وازداد تدخلهم في شؤون الدولة، وتركوا مهمتهم الأصلية في الدفاع عن الدولة ومهاجمة الأعداء إلى التذمر وانتقاص أعمال السلاطين والقيام بالسلب والنهب. ساعدتهم في ذلك السلطانة كوسيم والدة السلطان إبراهيم، والتي كانت ترغب في إدارة الدولة بنفسها، بينما كان السلطان إبراهيم يمنعها من التدخل في شؤون الدولة ويهددها بالنفي. وعندما علم زعماء الانكشارية بعزم السلطان تحركوا سريعا وأعلنوا ثورتهم، واتفقوا على خلع السلطان إبراهيم وسجنه، وقتل على أيديهم لاحقا عندما نادى بعض رجال الدولة بعودته. وهذا ما جعل الدولة العثمانية في حالة ضعف أمام الأعداء، وذلك بسبب التحديثات والتطويرات التي أجرتها الدول المعادية على جيوشها، وهذا ما رفضه قادة الانكشارية لفترة طويلة، خوفا من أن ينتقص ذلك من صلاحياتهم أو نفوذهم داخل الجيش والدولة. لكن في العام 1808 اعتلى العرش السلطان محمود الثاني. كان السلطان محمود الثاني مختلفا عمن سبقه من السلاطين، حيث عرف عنه شوقه الشديد لعودة أمجاد العثمانيين، خاصة عندما سمع عن انتصارات محمد علي باشا. كان ذلك بفضل جيشه الذي اعتمد على الأساليب الحديثة والمتطورة في التسليح والقتال. كان السلطان محمود الثاني قويا وذكيا، فقد عمل طيلة 18 عاما على خطة مرسومة لإلغاء الجيش الانكشاري. قام السلطان طيلة هذه المدة بإزالة أي عائق أمامه قد يحول بينه وبين القضاء على الجيش الانكشاري وبناء جيش جديد. بدأ بعزل المفتي عطاء الله أفندي، وعين مفتي آخر أفتى بضرورة إلغاء الجيش الانكشاري وبناء جيش جديد. عزل على مدار حكمه جميع الوزراء ورجال الدولة الموالين للانكشارية، وعين الموالين له في تلك الإجراءات. هنا قام السلطان محمود الثاني باستدعاء قادة الانكشارية في دار شيخ الإسلام، وهي كدار الفتوى في عصرنا الحاضر، وذلك لكي يستمعوا إلى فتوى شيخ الإسلام بوجوب إجراء تحديثات على جيش السلطنة العثمانية. فما كان من الانكشارية إلا أن رفضوا الفتوى ورفضوا أوامر السلطان وتمردوا عليه، بل وخرجوا إلى شوارع اسطنبول وبدأوا بتخريب المدينة وحرق ونهب المحال التجارية وتدمير المؤسسات بالعاصمة. كان ذلك في العام 1826، فلم يبقى أمام السلطان محمود الثاني خيار سوى إرسال مدفعيته لإخماد التمرد الانكشاري. كان ذلك أكبر مذبحة شهدتها اسطنبول. وفي العام 1826
جند حوالي 60,000 جندي تحت قيادته شخصيا وقادهم بنفسه وتوجهوا إلى ثكنات الانكشارية. تمركزت المدفعية العثمانية بميدان الخيل، وهو المكان المطل على الثكنات الانكشارية. في ذلك الميدان صدر أمر الإبادة، فأحرق الانكشاريون وهم أحياء، وكانت نتيجة المعركة أن قتل 6,000 من الجنود الانكشاريين. وفي اليوم التالي صدر فرمان سلطاني بحل الجيش الانكشاري وإنهاء جميع الرموز والصفات والرايات التي تتعلق بالانكشاريين. هنا رويت صفحة لجيش كان في يوم ما سيفا مسلطا على الأعداء بيد الدولة العثمانية، والذي أمن سيطرة العثمانيين على أوروبا لقرون وفتح أبواب القسطنطينية، لكنه عاد في ذلك اليوم لتخريبها. الآن يمكننا القول أن الانكشارية وبلا شك جزءا مهما من تاريخ الدولة العثمانية، ضمنت توسعها وقوتها لقرون عديدة، لكن أيضا هي إحدى أسباب ضعف الدولة العثمانية في آخر 3 قرون من عمرها. وفي الآونة الأخيرة حاولت دول عديدة استنساخ تجربة الانكشارية، فيشبه البعض قوات النخبة الأمريكية المارينز بالجيش الانكشاري، فكلاهما لديه نفس العقيدة القتالية ونفس النشأة، بل وحتى نفس التركيب.